أهلاً بكم في فيديو جديد. تعد مياه البحار والمحيطات موطناً لمجموعة متنوعة من الكائنات المائية غير العادية، حيث يوجد مجموعة من أغرب الحيوانات البحرية في البحار والمحيطات، فلدى البعض أشكال فريدة من التمويه، والبعض الآخر يمتلك طرقاً إبداعية في صيد الفريسة، بالإضافة إلى كائنات بحرية تتصرف بطرق غامضة. فيديو اليوم سنعرض لكم 10 من أغرب الكائنات البحرية. أولاً، سمكة الخفاش طويلة الزعنفة. عند رؤية ورقة شجر عائمة في المحيطين الهندي والهادئ، قد تكون قد اكتشفت سمكة الخفاش طويلة الزعنفة. تعيش هذه السمكة في الأعشاب البحرية وأحواض أعشاب السرجسوم العائمة، حيث تتغذى على العوالق وقناديل البحر داخل هذه الأحواض. تعتبر سمكة الخفاش من بين أغرب الحيوانات البحرية، ويعتبر تصرف صغارها الذي يتمثل في تقليد الأوراق العائمة في الماء وسيلة للتمويه والحماية من الحيوانات المفترسة. ثانياً، أسماك الماندرين المعروفة أيضاً بأسماك اليوسفي، تتميز بجمالها المتعدد الألوان وتوجد في غرب المحيط الهادئ. تفتقر إلى قشور، وبدلاً من ذلك تستخدم طبقة مخاطية سامة تنبعث منها رائحة للحماية نظراً لعدم وجود القشور. ورغم أن طلاؤها اللزج ليس السمة الوحيدة اللافتة، إلا أن لديها جزء مسطح صغير في الرأس يتجاوز طوله قليلاً عن 2 بوصة. تتميز بأنماط ألوان جريئة تتكيف مع البيئة المحيطة، وتكون هذه الألوان متناسبة مع الشعاب المرجانية التي تعيش فيها. ثالثاً، ثعبان البحر الكهربائي، حيث يتمتع بفسيولوجية فريدة، حيث تجعله أحد أغرب الحيوانات البحرية. يحمل الثعبان الكهربائي صفوفاً من الألواح الكهربائية على جسمه، ويستخدمها لتعطيل حركة فريسته أو حتى لقتلها. ولكنه لا يقتصر على استخدام هذه الكهرباء للصيد فقط، بل يستخدمها أيضاً للدفاع عن نفسه وللتواصل والتنقل. وفي حال عدم رؤية الفريسة، يمكن للثعبان استخدام شحنته لتحريك الفريسة بشكل لا إرادي، مما يخلق اهتزازات في الماء تساعد ثعبان البحر في العثور عليها بسهولة. تستطيع هذه الثعابين الكهربائية أن تنمو حتى تصل طولها إلى 8 أقدام وتزن أكثر من 40 رطلاً. رابعاً، تنين البحر العشبي، موطنه الأصلي المياه الساحلية قبالة أستراليا. تشبه هذه المخلوقات الصغيرة الأعشاب البحرية التي تعيش فيها، وعندما تنجرف مع التيار يحميها التمويه من الحيوانات المفترسة. يتمثل التمويه في الألوان المميزة التي توجد على أجسامها وملحقاتها على شكل حشائش، مما يعزز مظهرها الشبيه بالأعشاب البحرية. على عكس فرس البحر الأخرى، تتميز تنانين البحر بأن لديها أنف ممدود، ولكن لا يوجد لديها ذيول قابلة للإمساك بأي شيء. خامساً، الحبار مصاص الدماء، حيث يوجد في أعماق المحيط ويعتمد على عينيه الكبيرتين المنتفختين لرؤية فريسته. يعد من بين القلائل الذين يمكنهم البقاء على قيد الحياة في أعماق تصل إلى 8000 قدم، حيث تكون مستويات الأكسجين منخفضة إلى 5%، مما يجعله من بين أغرب الحيوانات البحرية. بالإضافة إلى عيونه الكبيرة، يمكن للحبار مصاص الدماء أن يقلب نفسه من الداخل إلى الخارج لاستخدام حزام رأس يشبه دراكولا كدرع. ويقوم المخلوق المخيف أيضاً بتغيير ألوانه والتوهج في أعماق البحار. سادساً، أسماك شيطان البحر، حيث تستخدم زعانفها الضخمة لأغراض تغذية بشكل فريد، حيث تشكل هذه الزوائد جزءاً أساسياً من سلوك التغذية. أثناء السباحة في خط مستقيم، تحول أسماك شيطان البحر زعانفها إلى أسفل لتشكل دائرة أمامها، مما يمكنها من حجز الطعام وتوجيهه نحو أفواهها. يمكن لها أيضاً تناول الطعام أثناء السباحة بشكل جانبي، حيث توجه زعنفة واحدة نحو سطح الماء. تتعاون هذه الأسماك أيضاً بتشكيل سلاسل تحت الماء، حيث تصطف كل سمكة بزاوية مائلة إلى الأسفل مع زعنفتها لتسهيل عملية التغذية.
7. سمكة الأسد. على الرغم من مظهرها الجذاب، تعد واحدة من أكثر الأنواع عدوانية وغزواً في العالم، مما يجعلها من بين أغرب الحيوانات البحرية. زعانفها الحمراء الطويلة التي تشبه اللبدة تحتوي على 18 شوكة سامة، ولسعتها تعتبر واحدة من أخطر الأسماك على الإطلاق. لا تكون سمكة الأسد خطيرة فقط على الأسماك التي تصطادها، بل شهيتها النهمة تتسبب في أضرار كبيرة للتنوع البيولوجي في الأنظمة الهشة للشعاب المرجانية التي تعيش فيها. 8. السمكة الفقاعة، حيث تتميز بمظهر فريد قد يكون الأغرب في هذه المجموعة. تكيفت هذه السمكة الغريبة للعيش في أعماق البحار قبالة سواحل أستراليا، حيث تصل الأعماق إلى 4000 قدم. يتميز شكلها الخارجي بملمس إسفنجي هلامي يساعدها على الطفو بسهولة في الأعماق التي تعيش فيها. نظراً لعدم وجود عضلات لديها، تقوم السمكة الفقاعة ببساطة بابتلاع كل ما يطفو في طريقها. 9. سمك القرش المزركش، حيث يعتبر من الحفريات الحية القديمة. يشبه في أسلوب السباحة ثعبان البحر، مما يؤدي إلى الخلط بينهما، ويعتقد أن شكل جسمه يساعده في الصيد عن طريق محاكاة حركات الأفعى. فمه الضخم وأسنانه الرقيقة الحادة يسمحان له بحبس الطعام بسهولة داخل فمه. 10. أسماك آرتشر، حيث تظهر وكأنها تتجول في المياه مستمتعة، لكنها في الحقيقة صيادون ماهرون يقومون بتشكيل أنبوباً بلسانهم ويطلقون الماء عبر السطح لرش الحشرات في الماء، ثم يلتقطونها ويأكلونها. تمتلك هذه الأسماك مهارة فائقة في إصابة أهدافها من مسافة تصل إلى 4 أقدام، وقد تقفز أحياناً من الماء لالتقاط الحشرات في الجو. تعتبر أسماك آرتشر من بين أغرب الحيوانات البحرية. وفي الختام، إذا أعجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس حتى يصلكم كل جديد. شكراً للمشاهدة، وإلى اللقاء في فيديو جديد.